دعاء عرفة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي ليس لقضائه دافع ولا لعطائه مانع ولا كصنعه صنع صانع، وهو الجواد الواسع، فطر أجناس البدائع وأتقنا بحكمته الصناعي. لا تخفى عليه التلاعي ولا تزيع عنده الوداعي، جازي كل صانع ورائش كل قانع وراحم كل زارع ومنزل المنافع، والكتاب الجامع بالنور الساطع، وهو للدعوات سامع وللقربات دافع وللدرجات رافع وللجبابرة قامع. فلا إله غيره ولا شيء يعدله، وليس كمثله شيء، وهو السميع البصير اللطيف الخبير، وهو على كل شيء قدير. اللهم إني أرغب إليك وأشهد بالربوبية لك، مقرا بأنك ربي وأن إليك مردي. ابتدأتني بنعمتك قبل أن أكون شيئا مذكورا، وخلقتني من التراب ثم أسكنتني الأصلاب، آمنا لريب المنون واختلاف الدهور والسنين. فلم أزل زاعنا من صلب إلى رحم في تقادم من الأيام الماضية والقرون الخالية، لم تخرجني لرأفتك بي ولطفك لي وإحسانك إلي في دولة أئمة الكفر الذين نقضوا عهدك وكذبوا رسلك، لكنك أخرجتني للذين سبق لي من الهدى الذي له يسرتني وفيه أنشأتني، ومن قبل ذلك رأفت بي بجميل صنعك وصوابغ نعمك، فابتدعت خلقي من مني يمنى وأسكنتني في ظلمات ثلاث بين لحم ودم وجلد. لم تشهدني خلقي ولم تجعل إلي شيئا من أمري، ثم أخرجتني للذي سبق لي من الهدى إلى الدنيا تاما سويا، وحفظتني في المهد طفلا صبيا، ورزقتني من الغذاء لبنا مريا، وعطفت علي قلوب الحوازن، وكفلتني الأمهات الرواحم، وكلاتني من طوارق الجان، وسلمتني من الزيادة والنقصان، فتعاليت يا رحيم يا رحمن، حتى إذا استهللت ناطقا بالكلام أتممت علي صوابغ الإنعام، وربيتني زائدا في كل عام، حتى إذا أكتملت فترتي واعتدلت مرتي أوجبت علي حجتك بأن ألهمتني معرفتك وروعتني بعجائب حكمتك، وأيقظتني لما ذرعت في سمائك وأرزك من بدائع خلقك، ونبهتني لشكرك وذكرك، وأوجبت علي طاعتك وعبادتك، وفهمتني ما جاءت به رسلك، ويسرت لي تقبل مرضاتك، ومننت علي في جميع ذلك بعونك ولطفك. ثم إذ خلقتني من خير السرى لم ترضى لي يا إلهي نعمة دون أخرى، ورزقتني من أنواع المعاش وصنوف الرياش بمنك العظيم العظم علي وإحسانك القديم إلي،
حتى إذا أتممت علي جميع النعم وصرفت عني كل النقم لم يمنعك جهلي وجرأتي عليك أن دللتني إلى ما يقربني إليك ووفقتني لما يزلفني لديك فإن دعوتك أجبتني وإن سألتك أعطيتني وإن أتاتك شكرتني وإن شكرتك زدتني كل ذلك إكمالا لأنعمك علي وإحسانك إلي فسبحانك سبحانك من مبدئ معيد حميد مجيد وتقدست أسماؤك وعظمت آلاؤك فأيا نعمك يا إلهي أوصي عددا وذكرا أم أيا عطاياك أقوم بها شكرا وهي يا ربي أكثر من أن يحصيها العادون أو يبلغ علما بها الحافظون ثم ما صرفت ودرأت عني اللهم من الزر والزرا أكثر مما ظهر لي من العافية والسرا وأنا أشهد يا إلهي بحقيقة إيماني وأقد عظمات يقيني وخالص صريح توحيدي وباطن مكنون زميري وألائق مجاري نور بصري وأسارير صفحة جبيني وخرق مسارب نفسي وخزاريف مارن عرنيني ومسارب سماخ سمعي وما زمت وأطبقت عليه شفتايا وحركات لفظ لساني ومغرز حنكي فمي وفكي ومنابت أزراسي ومساغ مطعمي ومشربي وحمالة أم راسي وبلوع فارغ هبائل أنقي وما اشتمل عليه تعمور صدري وحمائل حبل وتيني ونيات حجاب قلبي وأفلاذ حواشي كبدي وما هوته شراسيف أزلاعي وحقاق مفاصلي وقبض عواملي وأطراف أناملي ولحمي ودمي وشعري وبشري وعصبي وقصبي وإذامي ومخي وأروقي وجميع جوارحي ومن تسج على ذلك أيام رزاعي وما أقلت الأرض مني ونومي ويقظتي وسكوني وحركات ركوعي وسجودي أن لو حاولت واجتحدت مدى الآثار والأحقاب لو أمرتها أن أودع شكر واحدة من أنعمك ما استطعت ذلك إلا بمنك الموجب علي به شكرك أبدا جديدا وصناء طارفا عتيدا أجل ولو حرست أنا والعادون من أنامك أن نحصي مدى إنعامك سالفه وآنفه ما حصرناه عددا ولا أحصيناه أمدا هيهات أن ذلك وأنت المخبر في كتابك الناطق والنبأ الصادق وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها صدق كتابك اللهم وإنباؤك وبلغت أنبياؤك ورسلك ما أنزلت عليهم من وحيك وشرعت لهم وبهم من دينك غير عني يا إلهي أشهد بجهدي وجدي ومبلغ طاقتي ووسعي وأقول مؤمنا موقنا الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا فيكون موروثا ولم يكن له شريك في الملك
فيزاده فيما ابتدع، ولا ولي من الذل فيرفده فيما صنع. سبحانه سبحان لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا وتفترتا. سبحان الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الحمد لله حمدا يعادل حمد ملائكته المقربين وأنبيائه المرسلين، وصلى الله على خيارته محمد خاتم النبيين وآله الطاهرين المخلصين وسلم. اللهم اجعلني أخشاك كأني أراك، وأسعدني بتقواك ولا تشقني بمعصيتك، وخر لي في قضائك وبارك لي في قدرك حتى لا أحب تعجيل ما أخرت ولا تأخير ما عجلت. اللهم اجعل الغناية في نفسي واليقين في قلبي والإخلاص في عملي والنور في بصري والبصيرة في ديني، ومتعني بجواره واجعل سمعي وبصري الوارثين مني، وانصرني على من ظلمني وأرني فيه ثأري ومأربي وأقر بذلك عيبي. اللهم اكشف كربتي واستر عورتي واغفر لي خطيئتي واقصى شيطاني وفك ريحاني، واجعل لي يا إلهي الدرجة العليا في الآخرة الأولى. اللهم لك الحمد كما خلقتني فجعلتني سميعا بصيرا، ولك الحمد كما خلقتني فجعلتني خلقا سويئا رحمة بي، وقد كنت عن خلقي غنيا. ربي بما برأتني فعدلت فطرتي، ربي بما أنشأتني فأحسنت صورتي، ربي بما أحسنت إلي وفي نفسي عافيتني، ربي بما كلاتني ووتني ووفقتني، ربي بما أنعمت علي فهديتني، ربي بما أوليتني ومن كل خير آتيتني، ربي بما أطعمتني وسقيتني، ربي بما أغنيتني وأقنيتني، ربي بما أعنتني وعززتني، ربي بما ألبستني من سترك الصافي ويسرت لي من صنعك الكافي. صل على محمد وآل محمد وأعن محمد وأعني على بوائق الدهور وصروف الليالي والأيام، ونجني من أهوال الدنيا وقربات الآخرة، واكفني شر ما يعمل الظالمون في الأرض. اللهم ما أخاف فاكفني، وما أحذر فقني، وفي نفسي وديني فاهرسني، وفي سفري فاحفظني، وفي أهلي ومالي فاخلفني، وفي ما رزقتني فبارك لي وكلي، وفي نفسي فذللني، وفي أعين الناس فعزمني، ومن شر الجن والإنس فسلمني، وبذنوبي فلا تفزهني، وبسريرتي فلا تخزني وبعملي فلا تبتلني، ونعمك فلا تسلبني، وإلى غيرك فلا أتكلني. إلهي إلى من تكلني؟ إلى قريب فيقطعني، أم إلى بعيد فيتجحمني؟
أم إلى المستضعفين لي وأنت ربي ومليك أمري أشكو إليك غربتي وبعد داري وهواني على من ملكته أمري إلهي فلا تهلل علي غضبك فإن لم تكن غضبت علي فلا أبالي سواك سبحانك غير أن عافيتك أوسع لي فأسألك يا رب بنور وجهك الذي أشرقت له الأرض والسماوات وكشفت به الظلمات وصلح به أمر الأولين والآخرين أن لا تميتني على غضبك ولا تنزل بي سخطك لك العتبى لك العتبى لك العتبى حتى ترزق قبل ذلك لا إله إلا أنت رب البلد الحرام والمشعر الحرام والبيت العتيق الذي أهللته البركة وجعلته للناس أمنا يا من عفا عن عظيم الذنوب بحلمه يا من أسبغ النعماء بفضله يا من أعطى الجزيل بكرمه يا عدتي في شدتي يا صاحبي في وحدتي يا غياثي في قربتي يا ولي في نعمتي يا إلهي وإله آبائي إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب ورب جبرائيل وميكائيل وإسرافيل ورب محمد خاتم النبيين وآله المنتجبين ومنزل التوراة والإنجيل والزبور والفرقان ومنزل كافها يا عين صاد وطه وياسين والقرآن الحكيم أنت كهفي حين تعي المذاهب في سعتها وتزيق بالأرض برحبها ولولا رحمتك لكنت من الهالكين وأنت مقيل أثرتي ولولا سترك إياي لكنت من المفزوحين وأنت مؤيدي بالنصر على أعدائي ولولا نصرك إياي لكنت من المغلوبين يا من خص نفسه بالسمو والرفعة فأولياؤه بعزه يعتزون يا من جعلت له الملوك نيرا المذلة على أعناقها فهم من سطواته خائفون يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور وغيب ما تأتي به الأزمنة والدهور يا من لا يعلم كيف هو إلا هو يا من لا يعلم ما هو إلا هو يا من لا يعلم ما يعلمه إلا هو يا من قبس الأرض على الماء وسد الهوى بالسماء يا من له أكرم الأسماء يا ذا المعروف الذي لا ينقطع أبدا يا مقيد الركب ليوسف في البلد القافر ومخرجه من الجوب وجاعله بعد العبودية ملكا يا راده على يعقوب بعد أن ابيضت عيناه من الحزن فهو كظيم يا كاشف الضر والبلوى عن أيوب وممسك يدي إبراهيم عن ذبح ابنه بعد كبر سنه وفناء عمره يا من استجاب لزكريا فوهب له يحيى ولم يدعه فردا وحيدا يا من أخرج يونس من بطن الحوت يا من فلق البحر لبني إسرائيل فأنجاهم وجعل فرعون وجنوده من المغرقين يا من أرسل الرياح مبشرات بين يدي رحمتي
يا من لم يعجل على من عصاه من خلقه، يا من استنقذ السحرة من بعد طول الجحود، وقد غدوا في نعمته يأتون رزقه ويعبدون غيره، وقد حادوه ونادوا وكذبوا، يا من هو قائم على كل نفس بما كسبت، يا من قل له شكري فلم يحرمني، وعظمت خطيئتي لم يفزعني، ورائي على المعاصي فلم يشهرني، يا من حفظني في صغري، يا من رزقني في كبري، يا من أياديه عندي لا تهسى ونعمه لا تجازى، يا من عارزني بالخير والإحسان وعارزته بالإساءة والعصيان، يا من هداني للإيمان من قبل أن أعرف شكر الامتنان، يا من دعوته مريضا فشفاني وعريانا فكساني وجائعا فأشبعني وعطشانا فأرواني وذليلا فأعزني وجاهلا فعرفني ووحيدا فكثرني وغائبا فردني ومقلا فأغناني ومنتصرا فنصرني وغنيا فلم يسلبني وأمسكت عن جميع ذلك فابدداني، فلك الحمد والشكر يا من أقال أثرتي ونفس كربتي وأجاب دعوتي وستر عورتي وغفر ذنوبي وبلغني طلبتي ونصرني على العدو، وإن أعد نعمك ومننك وكرائم منحك لا أحصيها، يا مولاي أنت الذي مننت، أنت الذي أنعمت، أنت الذي أحسنت، أنت الذي أجملت، أنت الذي أفزلت، أنت الذي أكملت، أنت الذي رزقت، أنت الذي وفقت، أنت الذي أعطيت، أنت الذي أغنيت، أنت الذي أقنيت، أنت الذي أويت، أنت الذي كفيت، أنت الذي هديت، أنت الذي عصمت، أنت الذي سترت، أنت سترت، أنت الذي غفرت، أنت الذي أقلت، أنت الذي مكنت، أنت الذي أعززت، أنت الذي أعنت، أنت الذي عزدت، أنت الذي أيدت، أنت الذي نصرت، أنت الذي شفيت، أنت الذي عافيت، أنت الذي أكرمت، تباركت وتعاليت، فلك الحمد دائما ولك الشكر واصبا أبدا. أما أنا يا إلهي المعترف بذنوبي فاغفر لها لي، أنا الذي أسأت، أنا الذي أخطأت، أنا الذي هممت، أنا الذي جهلت، أنا الذي غفلت، أنا الذي سحوت، أنا الذي أعتمدت، أنا الذي تعمدت، الذي وعدت، أنا الذي أخلفت، أنا الذي نكست، أنا الذي أقررت، أنا الذي اعترفت بنعمتك علي وعندي، وأبوء بذنوبي فاغفر رحالي، يا من لا تزره ذنوب عبادي، هو الغني عن طاعتهم والموفق من عمل صالحا منهم بمعونته ورحمته، فلك الحمد إلهي وسيدي، سيدي إلهي أمرتني فعصيتك ونهيتني فارتكبت نهيك، فأصبحت لا ذا براءة لي فاعتذر، ولا ذا قوة فانتصر،
فبأي شيء أستقبلك يا مولاي بلك يا مولاي؟ أبسمعي أم ببصري أم بلساني أم بيدي أم برجلي؟ أليس كلها نعمك عندي وبكلها سيتك يا مولاي؟ فلك الحجة والسبيل علي يا من علي، يا من سترني من الآباء والأمهات أن يزجروني، ومن العشائر والإخوان أن يعيروني، ومن السلاطين أن يعاقبوني ولو اطلعوا. يا مولاي على ما اطلعت عليه مني إذا ما أنذروني، ورفضوني وقطعوني، فها أنا ذا يا إلهي بين يديك يا سيدي، سيدي خاضع ذليل حسير حقير، لا ذو برات فاعتذروا، ولا ذو قوة فانتصروا، ولا حجة فاحتجوا بها، ولا قائل لم أجتره ولم أعمل سوءا، وما عسى الجهود ولو جحدت، يا مولاي ينفعني كيف وأن ذلك، وجوارحي كلها شاهدة علي بما قد عملت، وعلمت يقينا غير ذي شاك أنك سائل من عزائم الأمور، وأنك الحكم العدل الذي لا تجور، وعدلك محلكي ومن كل عدلك محربي، فإن تعذبني يا إلهي فبذنوبي بعد حجتك علي، وإن تعفو عني وبحلمك وجودك وكرمك. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المستغفرين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الموحدين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الخائفين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الوجلين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراجين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الراغبين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المحللين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من السائلين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المسبحين، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من المكبرين، لا إله إلا أنت سبحانك ربي ورب آباء الأولين. اللهم هذا ثنائي عليك ممجدا، وإقراري بآلائك معددا، وإن كنت مقرا أني لم أوصها لكثرتها وسبوغها وتظاهرها وتقادمها إلى حادث ما لم تزل تتحدني به معها منذ خلقتني وبرأتني من أول العمر من الأغنياء من الفقر وكشف الزور وتسبيب اليسر ودفع العسر وتفريج الكرب والعافية في البدن والسلامة في الدين، ولو رفضني على قدر ذكري نعمتك جميع العالمين من الأولين والآخرين ما قدرت ولا هم على ذلك، تقدست وتعاليت من رب كريم عظيم رحيم، لا تحصى آلاؤك ولا يبلغ ثناؤك ولا تكاف نماؤك، صل على محمد وآل محمد، وأتمم علينا نعمك وأسعدنا بطاعتك، سبحانك لا إله إلا أنت
اللهم إنك تجيب المضطر وتكشف السوء وتكشف السوء وتغيث المكروب وتشفي السقيم وتغني الفقير وتجبر الكسير وترحم الصغير وتعين الكبير وليس دونك ظهير ولا فوقك قدير وأنت القدير وأنت العلي الكبير يا مطلق المقبر قربة تكشفها ودعوة تسمعها وحسنة تتقبلها وسيئة تتغمدها إنك لطيف بما تشاء خبير وعلى كل شيء قدير اللهم إنك أقرب من دعي وأسرع من أجاب وأكرم من عفا وأوسع على من أعطى وأسمع من سئل يا رحمن الدنيا والآخرة ورحيمهما ليس كمثلك مسؤول ولا سواك معمول دعوتك فأجبتني وسألتك فأعطيتني ورغبت إليك فرحمتني ووثقت بك فنجيتني وفزعت إليك فكفيتني اللهم صل على محمد عبدك ورسولك ونبيك وعلى آله الطيبين الطاهرين أجمعين وتمم لنا نعماءك وهنئنا عطاءك واكتبنا لك شاكرين ولآلائك ذاكرين آمين آمين رب العالمين اللهم يا من ملك فقدر وقدر فقهر وعصي فستر واستغفر فغفر يا غاية الطالبين الراغبين ومنتهى أمل الراجين يا من أحاط بكل شيء علما ووسئ المستقلين رأفة ورحمة وحلما اللهم إنا نتوجه إليك في هذه العشية التي شرفتها وعظمتها بمحمد نبيك ورسولك وخيارتك من خلقك وأمينك على وحيك البشير النذير السراج المنير الذي أنعمت به على المسلمين وجعلته رحمة للعالمين اللهم فصل على محمد وآل محمد كما محمد أهل لذلك منك يا عظيم فصل عليه وعلى آل وآله المنتجبين الطيبين الطاهرين أجمعين وتغمدنا بعفوك عنا فإليك عجت الأصوات بصنوف اللغات فاجعل لنا اللهم في هذه العشية نصيبا من كل خير تقسمه بين عبادك ونور تهدي به ورحمة تنشرها وبركة تنزلها وعافية تجللها ورزق تبسطه يا أرحم الراحمين اللهم أقلبنا في هذا الوقت منجحين مفلحين مبرورين غانمين ولا تجعلنا من القانتين ولا تخلنا من رحمتك ولا تحرمنا ما نعمله من فضلك ولا تجعلنا من رحمتك محرومين ولا لفضل ما نعمله من عطائك قانتين ولا تردنا خائبين ولا من بابك مطرودين يا أجود الأجودين وأكرم الأكرمين إليك أقبلنا موقنين ولبيتك الحرام آمين قاصدين فأعن على ما مناسكنا وأكمل لنا حجنا واعف عنا وعافنا فقد مددنا إليك أيدينا فهي بذلة الاعتراف موصومة اللهم
فآتنا في هذه العشية ما سألناك واكفنا ما استكفيناك فلا كافي لنا سواك ولا رب ولا رب لنا غيرك نافذ فينا حكمك محيط بنا علمك عدل فيما قضاؤك اقض لنا الخير واجعلنا من أهل الخير اللهم أوجب لنا بجودك عظيم الأجر وكريم الزخر ودوام اليسر واغفر لنا ذنوبنا أجمعين ولا تهلكنا مع الحالكين ولا تصرف عنا رافتك ورحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اجعلنا في هذا الوقت ممن سألك فآتيت وشكرك فزدته وصاب إليك فقبلت وتنسل إليك من ذنوبه كلها فغفرتها له يا ذا الجلال والإكرام اللهم ونقنا وسددنا واقبل تضرعنا يا خير من سئل ويا أرحم من استرحم يا من لا يخفى عليه إغماز الجفون ولا لهز العيون ولا ما استقر في المكنون ولا من طوت عليه مزمرات القلوب ألا كل ذلك قد أحصاه علمك ووسعه حلمك سبحانك وتعاليت عما يقول الظالمون علوا كبيرا تسبح لك السماوات السبع والأرضون ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمدك فلك الحمد والمجد وعلو الجد يا ذا الجلال والإكرام والفضل والإنعام والأياد الجسام وأنت الجواد الكريم الرؤوف الرحيم اللهم أوسع علي من رزقك الحلال وعافني في بدني وديني آمن خوفي وآتق رقبتي من النار اللهم لا تمكر بي ولا تستدرجني ولا تخدعني يا عني شر فسقت الجن والإنس يا أسمع السامعين يا أبصر الناظرين ويا أسرع الحاسبين ويا أرحم الراحمين صل على محمد وآل محمد السادة الميامين وأسألك اللهم حاجتي التي إن آتيتنيها لم يزري ما منعتني وإن منعتنيها لم ينفعني ما آتيتني أسألك فكاك رقبتي من النار لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير يا ربي يا ربي يا رب إلهي أنا الفقير في غناي فكيف لا أكون فقيرا في فقري إلهي أنا الجاهل في علمي فكيف لا أكون جهولا في جهلي إلهي إن اختلاف تدبيرك وسرعة توائم مقاديرك منع عبادك العارفين بك عن السكون إلى الأتى والياس منك في بلا إلهي مني ما يليق بالأمي ومنك ما يليق بكرمك إلهي وصفت نفسك باللطف والرافة لي قبل وجود ضعفي أفتمنعني منهما بعد وجود ضعفي إلهي إن ظهرت المحاسن مني هو بفضلك ولك المنة علي وإن ظهرت المساوي مني فبعدلك ولك الحجة علي إلهي كيف تكلني وقد تكفلت الحفي بي ها أنا أتوسل إليك بفقري إليك وكيف أتوسل إليك
بما هو محال أن يصل إليك أم كيف أشكو إليك حالي وهو لا يخفى عليك أم كيف أترجم بمقالي وهو منك برز إليك أم كيف تخيب آمالي وهي قد وفدت إليك أم كيف لا تحسن أحوالي وبك قامت إلهي ما ألتفك بي مع عظيم جهلي وما أرحمك بي مع قبيح فعلي إلهي ما أقربك مني وأبعدني عنك وما أرأفك بي فما الذي يحجبني عنك إلهي علمت باختلاف الآثار وتنقلات الأطوار أن مرادك مني أن تتعرف إلي في كل شيء حتى لا أجهلك في شيء إلهي كلما أخرسني لؤمي أن تقني كرى وكلما أيستني أوصافي أتمعتني بمننك إلهي من كانت محاسنه مساوي فكيف لا تكون مساؤه مساوي ومن كانت حقائقه دعاوي فكيف لا تكون دعاؤه دواوي إلهي حكمك النافذ ومشيئتك القاهرة لم يترك لذي مقال مقالا ولا لذي حال إلهي كم من طاعة بنيتها وحالة شيدتها هدم اعتمادي عليك عدلك بل أقالني منك فضلك إلهي إنك تعلم أني وإن لم تدم الطاعة مني فعلا عزما فقد دامت محبة وعزما إلهي كيف أعزم وأنت القاهر وكيف لا أعزم وأنت الآمر إلهي ترددي في الآثار يوجب بعد المزار فاجمعني عليك بخدمة توصلني إليك كيف يستدل عليك بما هو في وجود مفتقر إليك أيكون لغيرك من الزهور ما ليس لك حتى يكون هو المظهر لك متى رغبت حتى تحتاج إلى دليل يدل عليك ومتى بعدت حتى تكون الآثار هي التي توصل إليك رميت عين لا تراك عليها رقيبا وخسرت صفقة عبد لم تجعل له من حبك نصيبا إلهي أمرت بالرجوع إلى الآثار فارجعني إليك بكسوة الأنوار وهداية الاستبصار حتى أرجع إليك منها كما دخلت إليك منها مصون السر عن النظر إليها ومرفوع الحمة عن الاعتماد عليها إنك على كل شيء قدير إلهي هذا ذلي ظاهر بين يديك وهذا حالي لا يخفى عليك منك أطلب الوصول إليك وبك أستدل عليك فاهدني بنورك إليك وأقمني بصدق العبودية بين يديك إلهي علمني من علمك المخزون وسني بسترك المسون إلهي حققني بحقائق أهل القرب واسلك بي مسلك أهل الجذب إلهي أغنني بتدبيرك لي عن تدبيري وباختيارك عن اختياري أوقفني على مراكز اضطراري إلهي أخرجني من ذل نفسي وطهرني من شكي وشركي قبل حلول رمسي بك أنتصر فانصرني وعليك أتوكل فلا تكلني وإياك أسأل فلا تخيبني وفي فضلك أرغب فلا تحرمني
وبجنابك أنتسب فلا تبعدني وببابك أقف فلا تطردني إلهي تقدس رزاق أن يكون له إلة منك فكيف يكون له إلة مني إلهي أنت الغني بزادك أن يصل إليك النفع منك فكيف لا تكون غنيا عني إلهي إن القضاء والقدر يمنيني وإن الهوى بوسائق شهوة أسرني فكن أنت النصير لي حتى تنصر لي وتبصرني وأغنني بفضلك حتى أستغني بك أنت لبي أنت الذي أشرقت الأنوار في قلوب أوليائك حتى عرفوك ووحدوك وأنت الذي أزلت الأغيار عن قلوب أحبائك حتى لم يحبوا سواك ولم يلجأوا إلى غيرك أنت المؤنس لهم حيث أوحششهم أوحششتهم العوالم وأنت الذي هديتهم وحيث استبانت لهم المعالم ماذا وجد من فقدك وما الذي فقد من وجدك لقد خاب من رزي دونك بدلا ولقد خسر من بغى عنك متوحولا كيف يرجى سواك وأنت ما قطعت الإحسان وكيف يطلب من غيرك وأنت ما بدلت عادة الامتنان يا من أذاق أحباءه حلاوة المعانسة فقاموا بين يديه متملقين ويا من ألبس أولياؤه ملابس حيبته فقاموا بين يديه مستغفرين أنت الذاكر قبل الذاكرين وأنت البادئ بالإحسان قبل توجه العابدين وأنت الجواد بالعطاء قبل طلب الطالبين وأنت الوحاب ثم لما وحبت لنا من المستقرزين إلهي اطلبني برحمتك حتى أصل إليك وأجذبني بمنك حتى أقبل عليك إلهي إن رجائي لا ينقطع عنك أن عصيتك كما أن خوفي لا يزايلني وإن أتاتك فقد دفعتني العوالم إليك وقد أوقعني علمي بكرمك عليك إلهي كيف أخيب وأنت أملي أم كيف أحان عليك متكلي إلهي كيف أستعز وفي الذلة أركزتني أم كيف لا أستعز وإليك نسبتني إلهي كيف لا أفتقر وأنت الذي في الفقراء أقمتني أم كيف أفتقر وأنت الذي بجودك أغنيتني وأنت الذي لا إله غيرك تعرفت لكل شيء فما جهلك شيء وأنت الذي تعرفت إلي في كل شيء فرأيتك ظاهرا في كل شيء وأنت الظاهر لكل شيء يا من استوى برحمانيتي فصار العرش غيبا في ذاته محقت الآثار بالآثار ومحوت الأغيار بمحيطات أفلاك الأنوار يا من اهتجب في سرادقات عرشه أن تدركه الأبصار يا من تجلى بكمال بهائه فتحققت عظمته من الاستواء كيف تخفى وأنت الظاهر أم كيف تغيب وأنت الرقيب الحاضر إنك